السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم يا الحباب في قناة نجاة الجزائرية. اليوم جبت لكم وصفة تقليدية قديمة وماشي معروفة بزاف غير عند مواليها، اللي هي شربة الكروية تاع ناس المدية. نتعرفوا عليها اليوم ان شاء الله ونتعلموا كيفاش نطيبوها. راح تشوفوا خفيفة ظريفة، ما فيها لا لحم لا دجاج، معتمدة بزاف على الخضر الموسمية. يلا نجوزو المقادير. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا حبيبة قرعة، كميشة تاع فول، كميشه ريزي ولا جلبانه، شوية كرافس هنا راهو congelé، قولوا on va dire هكذا عويد، ها هكذا، قرن حار، طوماطيش عملوها البنات كيما راح يديروا الشوربة، طوماطيش بزيادة. شفتوا كي الشوربة نديروا لها بزيادة، نديروا لها au moins رطل. Alors كاين راس قرنون، حبه قرنونه، انا هنايا راني خدمته، دوك من بعد نهضروا عليه. دوك القرنونه هنايا، donc قرنونه وحده، السمن، الدرسه، كما قلت لكم راح ندير le principe تاع المهراس تاع الدرسه. Alors هنايا كروية، وهنا عكري، وهنايا شوية شحم. OK، ان شاء الله ما نسيت والو. هادو من المكونات بين قوسين. السيدات تاع بنات المديه على بالي راكم بزاف بزاف معايا في la chaîne، تبعوني، ولا كاش ما نسيت ولا حاجة تفضلوا في تعليقاتكم الثرية كما العادة والعوايد. Alors اول حاجة نسبق فيها اني اعتذر منكم، الصوت تاع الكوكوطه راهو يدور en parallèle. Donc اول حاجة نسبق فيها نقي الثوم ونوجد الدريسه تاعي. De toute façon نروح دوك نوسيها معكم. هنا الدرسه راني واجدة comme d'habitude. Donc دوك نتكلموا على الدرسه بالتفصيل ونهضر لكم على داك القرنون. Allez نروحوا للتحضير. Voilà mes chers amis، كي العادة والعوايد نسبق في الدرسه تاعي. Donc هنا الثوم normalement مهراس كيما ما نقول لكم، تدرسوا الثوم، الكروية والفلفل دريس. Comme انا عندي هذه préparée déjà كنت تعرفوها. هاي ليك ناخذ شوية شوية نقص parce que شوية حار باش ياكلوها لي quand même. Alors voilà الثوم مع الدرسه et الكروية، نحل كلش. شوية ملح، نسيت ما حطيتوش المقادير mais باينة هذه. بسم الله نحل كلش. بسم الله. اعتمدت نحل لكم هنا parce que في القدرة هذه ما يبانش مليح. Donc هكذا تشوفوا bien clair et net. اللي عندها la purée de poivrons هذيك توسيها، انا خلصت لي للاسف. En attendant يرخص شوية الفلفل ونعاودوها ان شاء الله. Voilà mes chers amis، نحط راح تشوفوا بلي وصفه على قدر بساطتها بصح صحية بزاف بزاف بزاف. سمن، مانيش راح ندير الزيت هنا البنات. Bon حبيتو توسيو واسيو bien sûr، mais comme راني حندير شحم donc نرابيوه. هذا congelé قلت déjà قلت لكم عليه. ولا عندها السبك تواسي شوية سبك يكون احسن. سبك ان شاء الله في يامات يقربوا يامات العيد ان شاء الله باذن الله نواسيه لكم يا ربي. Voilà شوية برك ما تكثروش باش ما تجيش quand même. Voilà هاوليك très bien. ونحط التقليه تاعي بسم الله كالعادة والعوايد. Voilà نحطها تقلى قيس برك ما يذوب هاد السمن et شحم d'accord. ومن بعد نحط الباقي. استسمحكم يا حبابي، هنا نسيت ما قلت لكمش المقادير بلي كاينه الحشيش مقطفه والنعناع bien sûr، ربطه حشيش مقطفه حوالي نص ربطه هكذاك، حطيته كان محطوط يعني في الماء ونسيته. Donc كما راكم تشوفوا هنايا هاني قطعت منه. Donc قطعت الخضرة، قطعت الكرافس، القريعه، هذاك شوية حشيش مقطفه ونعناع. Donc نروحو نتكلموا على القرنون. Alors حبه قرنونه عادي البنات، انايا هذه كنت déjà هضرت لكم عليها في نهار درت لكم فيديو كيفاش تتنقي القرنون، وعطيت لكم هاد l'astuce اللي كانت عطاتها لي الاخت اسيا صاحبه قناة الوصفات السهلة لاسيا، نحييها صديقتي اسيا دائما دعمتني. Alors هاد الفكرة يا بنات، كي نكون week-end comme انا خدامه، كي نكون week-end وجدتو نقيتو القرنون وحطيتو هكذا في ماه دوكات للاستعمال. معوله كنت معوله ندير به تبيخه ان شاء الله، معليش غدا ان شاء الله ندير تبيخه. واليوم راني خديت سرقت منه un petit bout هذا تاع قرنون. Donc قرنونه تقطعوها le plus normalement possible غير بالعقل، قطعوها en dés. Alors الفكرة تاع القرنون هدايا يتنقى القرنون normal تقشر je veux dire، ومن بعد تحكوه بالقارص عادي، تشلوه عادي، ومن بعد تحكبوا الماء فيه شوية ملح و rondelle تاع القارص وتخليوه يغلي واحد 5 دقائق 5 minutes sans plus، c'est-à-dire on fait blanchir. هذاك القلون تاعنا، d'accord. وهاكو تشوفوا، ومن بعد تخليوه يبرد في هذيك الكاسرونه تاعو ولا هذيك الطنجره ولا، ومن بعد تفرغوه في les bocaux هكذا كما شفتوني. وشنو لازم يتغطى بالماء تاعو، ما تخليوهش. وهذايا راهو ماهوش congelé، هذا درتو فريجيدير البنات عادي. voilà donc قرنونه، دوك انا نزيد parce que c'est juste هنا نص قرنونه، دوك نزيد واحدة اخرى. راكم تشوفوا هاي لك عادي. voilà هذا نتاكد باللي الماء مازالو مغطيها، normalement مغطيها bien sûr. وهذا الماء مليح البنات كي تكونوا طيبوا تقدروا تمرقوا به. دوك انا ندير شوية من بعدا في المرقه منه parce que c'est en fait الماء تاع القرنون ياك. خليها هنا باش من بعد نتفكر ان شاء الله ندير معها شوية. donc نقطع القرنونه تاعي، راك تشوفوا ماشي طايب، ما طيبوش، c'est juste pour blanchir، ها مازالو يقربع. normalement هاد الشربه يا بنات تشبه بزاف الشربه تاع الربيع اللي درتها لكم عندي واحد je pense 2 ans ولا العام اللي فات، ما شفيتش، تاع ناس قليعه. donc هكذا باش نعرفوا les spécificités تاع كل منطقة كيفاش يطيبوا. voilà وهذه تانيك تاع الربيع، هذيك تاع الربيع تانيك كيف كيف، فيها قنونه، فيها فول، فيها جلبانه. donc تفضلوا شوفوها، elle est délicieuse هذيك البنات، elle est succulente. وهذه تاني normalement تكون بنينه كاع. très bien. voilà alors التقليه تاعي قسمه داب شوية هذاك السمن كما شفتوا. نروحو دوكا نحطو كامل الخضرة تاعنا. تبقى حاجة طوماطيش البنات، انا هذيك الطوماطيش شفتوها ماشي طيبة، دوك راح ندير هذيك congelée، هذيك كانت عندي طيبة bien وميكسيتها. donc voilà وحوالي 3 حبات طوماطيش هكذاك. voilà حبابي ها داب هذيك شحيمه، داب كلش. نحط الفول، القرعه، كرافس، ديك القرنونه نقطفها، راك تشوفوا سهلة مهله. نخلي هاد الخضرة تقلى شوية، راني درتها في الصغير. alors تتقلى légèrement هكذا، ومن بعد نزيد لها la tomate حب. حبيتو تزيدوا la tomate concentrée زيدوا. alors انا في بلاصة la tomate concentrée راح ندير هديه، je la trouve meilleure وتجي بنينه وماشي acide. c'est pas de la pub البنات، mais كي تكون حاجة مليحة مرة نقول لكم عليها. voilà خليها تقلى شوية le temps لي نزيد من بعد طوماطيش الحب تاعي مرحيه. voilà mes chers amis، هاي ليك هاي تقلات bien. voilà دوك نكملو les ingrédients اللي قعدو، c'est-à-dire نكمل طوماطيش. voilà خليها طبعا هنا ترحيوها وتخلصوا من القشرة البنات. قلت لكم عاملوا هذيك الطوماطيش كيما ديروا سوا سوا الشوربة، تتنحى لها القشرة تاعها، تتغلى، تنحى هذاك القشرة، ولا تحبوا تحطوها فوق الكسكاس تخليها تقطر à l'ancienne. très bien. alors هنايا نزيد قرين تاع الحر هذاك، et نزيد ربيطه تاع حشيش مقطفه والنعناع، les deux البنات، ماشي غير وحده، ماشي حشيش مقطفه وحده كما يقولوا الدبشه حبابنا تاع ناس الشرق. voilà دوك خلي الطوماطيش شوية تانيك، زيد هنا تذوب وتتقلى شوية طوماطيش حبه قصيت، ونمرق légèrement ونخليو الخضرة تاعنا طيب le plus normalement possible. ملاحظة الفول البنات، الفول ما ديروش هذاك الخشين، ديروا هذاك الرقيق. راكو شفتو درت انا رقيق يكون طريري هذاك. ثانيتها في الشتاء، هاد الوصفة تندير في الشتاء كانيت، بصح يديروها بالفول اليابس، يشمخوا الفول ويوسيو بها. الله اعلم القرنون، parce que ما كاش القرنون في الشتاء، donc ما يوسيوش القرنون. هذه هي دوك نفس الشيء غير الفول يكون يابس. voilà ما نقولكمش رائحة رائعة اللي تطلع يا بنات. شوفوا la texture تاعها شحال شابه، ها تقوليها مديوره باللحم. alors هاد الانواع تاع الشربات يا بنات معروفين كما نقولوا حنا اللي يمسحوا القلب. الكروية معروفة انها تمسح القلب وتنحي القهمه تاع le gras هذاك. donc les gens اللي كرهوا من اللحم ولا حاجة، peut-être مازالهم des gens مازالهم يصوموا، donc سيوها، vous n'allez pas le regretter ان شاء الله، ما راحش تندموا اكيد. يلا نخليو دوك نزيد شوية نمرق الطيب الخضرة تاعي وخلاص. voilà mes chers amis، هاي ليك طابت الخضرة تاعنا واني مرقت شوية légèrement، ما حبيتش نكثر بزاف. OK هاوليك كلش طاب. دوق le temps تغلي، هاي ليك راهي بدات تغلي. انا دوق ندير لها، تحبوا ديروا شوية vermicelle ولا فداوش، انا هنا راني حنواسي لها المقطفه هذه. الا حبيتوها شربه كما نقولوا حنا فداوش ولا مقطفه، maintenant كان يديروها هكذا، يديروها كي الحريره. وسو هذيك العقدة تاع الفرينة اللي مورفين نديروها، الفرينة يخمروها ويعصوا لها القارص ويديروا هذيك التدويره تاعهم اللي مورفين نديروها، مورفين يعني نديروا الوصفات تاع الحريره البنات بلا ما نعاودها. donc كيما حبيتو. نخلي طيب المقطره تاعي شوية وخلاص. الشريبه تاعي وجدت. بنات ما نقولكمش الريحة، et c'est très bon et c'est très léger. Voilà حبابي، هاي لك الشريبه تاعنا واجدة. هاني درتها لكم في ال blanc باش تشوفوا bien les couleurs وتشوفوا كلش بالتفصيل الممل، مع كسيره طبعا. وطبعا اشبعها كيما نقولوا هو الحشيش مقطفه، donc ديروا و abusez. ما نقولكمش الريحة البنات، الدنيا معبقه معبقه، روعه روعه. Et la légèreté ما نقولكمش. نروحو نشوفو دوك la texture. Voilà mes amis، شوفوا كش جات، هاي ليك هايلة هايلة. Voilà جربوها، صدقوني ما راحش تندموا لو جربتوها. راكم تشوفوا مقادير سهلة وبسيطة، وراهو وقت الفول ووقت الجلبانه والقرنون، donc abusez abusez وديروها وما تندموش عليها ان شاء الله. يلا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وسلام الله عليكم.